من الأشياء اللي تزدهر في موسم رمضان التسوق، سواء كانت المقاضي أو الاحتياجات الخاصة والمتعلقة برمضان أو الاستعدادات للعيد. وعاد بالذات لو أنك أنت تبي تنزل كذا تسوي إنه أنا بتسوق بنفسي وأشتري، الله يعينك حتشوف العجب العجاب. معكم صهيب قدس، وفي مراتبنا اليوم نقدم لكم أكثر 5 متسوقين يرفعوا الضغط في رمضان. هذه الحلقة ما فيها لا تصنيف ولا ترتيب، وعشان يوصلكم جديد المراتب اشتري السبسكرايب، بدل بالجرس، قش السوق باللايك والشير. في المرتبة الخامسة الزبون عديم الإحساس بالوقت. رمضان الوقت فيه زي السيف كده، مواعيد دقيقة وواضحة جدا كده، هذا وقت الفطور، هذا وقت السحور، ما في كده واحد يجي والله بالله دفوا لي بس وقت الفطور، لا خلاص فوقت الذروة معروف كده. قبل الفطور في كده ضغط كبير جدا، بعدين في عندك كده قبل السحور في ضغط على المحلات الأكل، وعاد وقت بعد صلاة التراويح في ضغط جدا شديد. فكلنا فاهمين هذه الزحمة وعارفين كيف انه يعني بسرعة يا جماعة نشتري، يلا خلصوا سريع عشان نرجع بيت الفطور. كل يوم في ناس إلا ما يجوا كده ينسوا هذه المواعيد، كده يكون واقف في محل زحمة ألف، واقف في السرة كده أنت تستنى، بعدين هو يجي يا محمد السوبيا فيها حتربة كده، الظاهر هذه حق ال3 أيام اللي فاتت، دقيقة بس لو سمحت، يعني ما يصير كمان، يعني نبغى هذه الله يسلمك اللي هي حقت اليوم، تكفى خذ هذه، لا خذها، وأنت كده ملطوع كده السرة كله ورا كده، وأنت قاعد تستنى هروج يلا وكيفك وش أخبار السوبيا، وأنت قاعد كده لين يأذن المغرب، بعدين هو معليه والله يا إخوان أنا آسف والله، وكذا ايش استفدنا دحين باسفك ده احنا؟ ما شاء الله تبارك الله، هذا كله سر السوبيا. فانا ماني فاهم ليش كل يوم بنتفاجئ الان هذا الموعد، يا الله دخلت في وسط الزحمه وانا ما كنت. لا يا حبيبي المفروض تكون عارف، ولا عاد قبل السحور كده انت تورطت، ربنا قدر عليك وما تتسحر قبل بنص ساعه، فكده اللي يا الله راجع بسرعه كده توقف لك اي محل درايف ثرو كده اللي قدامك، لو سمحت الله لا يهينك ابغى دبل تشيز برجر بس بدون بيكلز وبدون طماطم وبدون جب، دقيقه ممكن اخذ تشيكن اليوم، ما في وقت ادفع اي شيء، خلينا نخلص كده، وبعدين في الاخير هو كده ياخذ هذا السندوتشات فجاه كده يأذن، واحنا كده اللي أذن، انا ما كنت عارف انه هذا وقت الاذان، كيف ما يعرف، مو فاهم عنصر الوقت كيف بيمشي. اشرب مويه، اصبر الله يبارك شيطانك، اصبر انزل بسرعه يلا اشرب مويه بسرعه نذر نمشي. اذن الله يجعلك اذن. اما عاد السوبر ماركت موال تاني، اقسم بالله كل واحد كده الحين معبي العربيه حقته، انا منهم كمان واقف في السرة، بعدين هو يجي يطلع الاغراض، بعدين فجاه يطلع كيس موز وكيس خيار، ايش يا محمد هذا ما عليه وزن بالله؟ خلينا نتفق انه كل سوبر ماركت لازم توزن هناك عند الخضار حق الكاشير، ما عنده ميزان والله العظيم، ما في، ما عندهم، تروح هناك توزن وترجع. طبعا احنا ايش اللي يصير؟ نقعد نستنى فيه وهو يروح، والحق الكاشير يقول والله ما اقدر امشيك عشان احنا في نص المقاضي حقته، فانت كذا تقعد تستناه وهو يقعد يوزن، بعدين يجي كذا ثاني معلش العطله كذا بالله عليك كذا، خلاص ايش الوقت هذا فين ضيعناه دحين احنا؟ والله كذا شخص كذا تحسه كذا عايش في عالم الخاص، في عالم التيلي تابيز كذا ماشي، السلام عليكم، هو نفس الشخص اللي تعرف انت كذا في زواجات كذا يقعد يقشر برتقاله، وبعد ده كله بعد ما كذا يجي بيحاسب، اظن البطاقه هذه ما فيها والكريدت كارد حقي مو شغال، تقبلوا نقاط؟ لا اذا ولا بطاقه زجول، انا عندي بطاقه زجول كذا، وانت تبدا كذا بالعربيه امشي خلاص امشي عساكر. في المرتبه الرابعه الزبون اللي جايب معاه عياله، تكون في امان الله كده في سرة كده بعدين فجأة تستوعب هي في طفل هنا كده ماسك لعبة، بعدين تستوعب انه كده ما مع اهله، بعدين كده يجي يوصل عند الكاشير، حبيبي انا فين بابتك انت؟ انا ابغى هذه اللعبة. حلو تمام طيب 65 عندك؟ انا ابغى هذه اللعبة دحين. طيب حبيبي بس خلي بابتك يجي عشان يدينا الفلوس زي كده. انا هذه اللعبة حاخذها البيت، بابا قال انا ابغاها. ايوه بس هو عشان ايه لا للأسف بعض الأهالي والله كده يدخلوا محل التسويق يفلتوا الطفل كده كأنه في حضانة كده،
خلاص انطلق سوي اللي تباه. كذا دخل كسر في المانيكانات، فتح له كذا البضاعه، خرب له كل شيء. بعد تبدا تسمع كذا اللي هم ماشيين اهله، الرجاء الطفل محمد هذا هم. خلاص يا بابا خلصت الرايد، هيا نمشي نرجع البيت. والله اقول لك انا ياما صارت لي كذا، ارجع كذا اشتري لي مثلا شمعه، خلاص كذا ما شاء الله شمعه جميله جدا، واجي البيت كذا فجاه الاقي فيها كذا اصبع محفور حافر كذا. يعطيه العافيه الولد اللي سوى زي كذا. عاد الحمد لله انها صارت لي في شمعه. الاسوأ من كذا عاد لما تروح كذا تتسوق في محل اثاث كذا، تبدا تتسوق تتمشى، بعدين فجاه كذا هم عاملين لك ديزاينات الغرف بعدين تدخل عند الحمامات اللي هي الريبليكا هذه، تبدا تشم ريحه كذا. الولد حشر او هناك. في المرتبه الثالثه المتسوق الهلك. هذا المتسوق كذا تحسه كذا ماشي في امان الله كذا، فجاه كذا يجي عند البضاعه يشيل له كذا غرض وكذا كذا يطيح كل هذا وين كذا ايش هذا كذا. فانت تيجي تطالع فيه تقول له يعني ما تبى تشيل هذا. اخي مستعجل انا يا اخي والله تعطلنا كذا، ويرجع الغرض بعد ده كله كمان يرجع الغرض ما ياخذه. فكذا اللي ما ادري ايش استفدنا دحين احنا، ايش نسوي احنا؟ والله ياما ما بالله ما صارت معاكم كذا تيجي تبي تاخذ بضاعه كذا تلاقيها مطعجه كذا، ولا كذا في كيس مفتوح كذا. هذا هلك جاء هنا مره من هنا. لا اله لا اله. وعاد هذا في محل الملابس كريه مره يا اخي، كذا يبغى دبل اكس لارج. فكذا قدامه كل المقاسات، اوكي يوخر المقاسات طرخ فانت يروح الله اعلم. بعد كذا يبي يخرج اللي ورا، ما يسوي كذا هذه الحركه اللي يشيل العلاقه ويشيل، لا كذا كذا يخرجها كلها كذا ويرمي الباقي كذا. يلا يا محمد انا ابغى هذه. حتى الملابس ذيك المطبقه كذا الناس عالم كذا مرتبتها حلوه كيف تمسك بشوف الرسمه على عادي هذا سمول، هذا يمسك الاكس لا هذا هي نفس الرسمه ستة كذا. نجي احنا من بعده نبي نتبضع كذا نلاقي حراج ما كانه محل. والله لهم الجنه مساكين اللي يشتغلوا في المحلات اللي دول كذا. انا ما اعرف كم مره يطبقوا الصراحه. لا وبكل وقاحه كذا يجي في نص المحل كذا يفسخ كذا، يتفرج على كرشته وصرته، بعدين كذا يلبس التيشيرت ممتاز. في غرف تبديل ملابس ترى والله هناك تروح تغير بكيفك بدون ما احنا نتفرج عليك. يا اخوان اليوم 20 رمضان، عندكم يومين بسرعه تلحقوا نفسكم، ولا عاد اخر 5 ايام ولا 8 ايام حتشوفوا هذا الشخص في احلى حله. والله تجنبوه. الله أكبر الله أكبر الله. في المرتبة الثانية الزبون القشاش. نعم من اسمه يقش كل شيء، يشيل أي حاجة. هذا اللي يدخل السوبر ماركت ما معه عربية معه قلاب. هذا النوع يشتهر به قبل رمضان. كده يجي يدخل ما شاء الله أنا مشتهي آكل قشطة مع التمر، فخلاص كده حجي مو اخذ لي كده 4-5 علب كده، اروح عند الرف شخ كده وانت وراه كده تبغى واحده، فكده ما تقدر تسوي اي حاجه. يعني بالعافيه لو انتم عيله كبيره وبتخلصوها كلها والله بالعافيه على قلوبكم. لكن اغلب الاحيان هو بيكون كده صايم او بيفكر كده انه والله انا جيعان وكذا هذا، فيبدا يشيل كل شيء كذا ينزل كذا يكفي حق 5 رمضانات وواحد حج كمان كذا. هذه مصيبه اساسا لما تشتري اشياء وانت صايم، بس اعمل حسابك انه انت جيعان. المشكله يجي كده على بعد المغرب وقت الفطور كده يسدح ديك السفره يا حبيبي كده لاخر السيب هناك، وهو شخص لحاله ما ياكل الا العشر والباقي كله على الزباله كده. بعدها يتصلقح كده ما في اي حركه زي الفقره وينام. يا الله لك الحمد والشكر والثناء، والله اني كثرت مع هذا المره. ده اللي يشيلني للسياره مثلا انا غاوي ابغى لي سطح. ما يصحيه الا خياس رامز والله كذا، على طول يصحى كذا على ناس بتصرخ كهو. في المرتبة الأولى الزبون الأنا وبس. نعم هذا هو الزبون اللي أنا وأطقع ما تشوف وما يهمني ولا أي أحد وما شايف ولا أحد. أنت كذا تكون في أمان الله، تروح كذا تكلم العامل لو سمحت الله يسلمك في عندك أنت، فجأة كذا في واحد يجي يا محمد أنا أبغى هذا كذا، وأنت ما كأنك مزهرية كذا في المكان، ما همه هو كذا بيكلم هذا، وما أعرف ليش مساكين هم يسمعوا له دائما عشان كذا هو يجعجع. والله يحسب كل الناس اللي موجودين في المحل
عمال كذا. انا كم مره يجيني واحد كذا يا محمد جيب هذا بيجامه هذا في مقاس ولا ما في؟ مو الكل عمال، مو في العمال. اسال طيب اسال، ما انت عارف اسال. قال صرحت انت شغال هنا كذا، مو ابدا يدي اوردرات يا محمد هذا قطعه جيب ننزل لي سياره. وهذا الشخص كذا في السرة كذا يجي عنده اسلوب كذا اللي هو يجي هادي. طيب يجي كذا فجاه يجي يتكلم مع واحد، على كيف الزحمه؟ والله اقول لك الزحمه فجاه كذا مدخل العربيه كذا وسط السرة كذا اللي قال لك انه هذا انا خويه ويعني انا قلت له احجز مكان. ما في حجز مكان، ما في حجز مكان، لا تسوقها. المشكله انت خلاص ايش تسلك له معاه كذا غرضين كذا، فيروح يوصل عند الكاشير يبدا يهرج كذا معاه، انا ما معايا صرف انا ما ادري كيف، انت ما انت فاهم ايش. يلا يا حبيبي نبي نمشي. فجاه يا حبيبي تلاقي الدعم جاي كذا في 3 عربيات جايه كذا مطفحه. يا حبيبي احنا ما اتفقنا على زي كذا. والله انت قلت اني انا هذا خلاص انا ما يعني تغير كلامك خلاص ابويا. لا خلاص امشي. يبدا يقلب كذا حرش كذا ولا خلاص طيب هيا خلصنا. وهو نفسه اللي تجي تخرج من اي محل تلاقيه كذا مقفل عليك كذا، وانت تقعد تستناه بعدين لما يخرج انا والله معليش ما انت انا ما شو ذا فكرت ما في سياره انا ما اقدر عليك رمضانك فل حبيبي. وبكذا نكون وصلنا لنهاية مراتبنا اليوم. اكتبوا لنا في التعليقات ايش اكثر حركات تقهركم من متسوقين، واعطونا اقتراحاتكم لقائمة الاسبوع الجاي من خلال الرابط الموجود في صندوق الوصف تحت. حلقة اليوم كانت من اقتراح صديقنا او صديقتنا نجم المصري، مو نجم اللي معانا في المكتب، لا نجم المصري احد ثاني. ولو عجبتكم الحلقة لايك وشيروا الحلقة وسبسكرايب مع الجرس توصلكم كل المراتب. خد خلاص انا ادفع ال 65 ريال بس مشوه خلاص.